ساحة البحرية يوم 26/1 طلعوا الشباب جاي ينظفون اللي خربته قوات الصدمة فجر. شوفوا اللي صاير، شباب الأبطال جاي ينظفون الشوارع. البصرة ساحة البحرية يوم 26/1 الساعة 6 مساء، ساحة البحرية. شوفوا الخيم شلون خاربينها.